إذا الشباب السلام عليكم. بعد التذكير اللي درنا على لو سيركوي إلكتريك سامبل، أيضا على لو كونديكتور أوميك الموصل الأمي. maintenant on est prêt، احنا مستعدين on est prêt pour déclencher يعني cette séquence باش نبداو هذا المقطع هذا concernant la résistance électrique et la loi d'Ohm. اشنو تيعني هذا الشيء؟ سي بيان سكون فا ديكوفرير تو دو سويت، هو الشيء اللي غنكتشف دابا. اشنو تيعني هذا العنوان هذا؟ دونك الشباب comme on a vu précédemment، كيفما شفنا في السابق، quelle est la fonction d'un conducteur ohmique؟ شنو هي الوظيفة ديال الموصل الأومي؟ c'est un dipôle qui permet de diminuer l'intensité de courant dans un circuit، mais à condition on doit le brancher en série. ملي تركبوا على التوالي يا ودي راه تيخفض من شدة التيار في الدارة الكهربائية. par exemple considérons le circuit suivant، نعتبروا هاد التركيب هذا. دونك عندي هنايا un ampèremètre. هذا الامبيرمètre هذا qu'est-ce qu'il va faire؟ il va nous mesurer l'intensité de courant qui circule dans ce circuit. غيقيس لينا شدة التيار اللي كتمر يعني في هذه الدارة. par exemple on va obtenir une valeur، غنحصلوا على هذه القيمة I est égal 0,2 ampère. maintenant ce qu'on va faire، شنو غنديرو دابا؟ je vais introduire en série un conducteur ohmique. غنركب على التوالي واحد الموصل أومي. la résistance de ce conducteur ohmique R1 est égal 10 ohms. غيعطيني المقاومة ديالو اللي هي 10 اوم. دونك شنو غنلاحظ؟ on obtient une intensité qui est égale 0,08 ampère، يعني راه نقص من شدة التيار، وهذا شي حاجة اللي هي طبيعية. واخا حتى لهنا مزيان. دابا شنو غنديرو؟ je vais remplacer le R1 يعني هذا le conducteur ohmique numéro 1 par un conducteur ohmique numéro 2. غنبدل هذا الموصل الأومي بواحد الموصل أومي آخر R2. المقاومة ديال هذا الموصل الأومي رقم 2 اللي هي R2 est égal 100 اوم. أنت ممكن تلاحظ اختاريت موصل أومي اللي عنده المقاومة أكبر من هذا الأول. هذه هنا في الأول كانت عندي 10 اوم، هنا دابا خدينا واحد اللي المقاومة ديالو 100 اوم، 100 اوم. دونك شنو وقع؟ شوف شنو لاحظنا؟ حصلنا على شدة التيار اللي صغر من هذه، زاد نقص من شدة التيار. وهنا راه ممكن تلاحظوها غير من الإضاءة. هنا في الأول كانت الإضاءة عادية، ملي دخلنا الموصل الأول نقصات شوية الإضاءة، يعني راه شدة التيار نقصات. وهنا نقصات بزاف لأنه دخلت موصل أومي اللي المقاومة ديالو كبيرة. دونك دابا شنو ممكن نلخص من هاد التجربة هادي؟ بأنه plus la résistance R présente dans un circuit est élevée، كلما كانت المقاومة الكهربائية كبيرة بحال هنا، plus l'intensité I de courant dans ce circuit est faible، كل ما كتكون شدة التيار اللي تيمر في ديك الدارة صغير. وشنو تيعني هذا الشيء أيضا؟ تيعني بأنه il y a une certaine relation entre la résistance R et l'intensité I. يا ودي راه R مع I راهم مرتبطين، بيناتهم علاقة. c'est ce qu'on va voir tout de suite، وهذا الشيء اللي غنشوفو دابا. on passe pour déterminer cette relation. نمشيو دابا نشوفو شنو هي العلاقة ما بين R و I. bien sûr غادي نديرو une expérience، on va faire une expérience، تجربة. ودابا رد معايا البال. l'expérience est la suivante، هذه هي التجربة. dans cette expérience on aura besoin de quoi؟ اشنو غنحتاجو؟ on a besoin، غنحتاجو d'un conducteur ohmique، ديال واحد الموصل الأمي اللي هو هذا راح نركبنا هنا. la résistance de ce conducteur ohmique est égale 1000 اوم. المقاومه ديال هذا الموصل الأمي راه هو هذا، غير كبرته. المقاومه ديالو هي 1000 اوم. بطبيعه الحال باستعمال هذاك لو كود دي كولور، باستعمال هذاك الجدول اللي ولاتكم التقنيه ديال الالوان، ممكن نلقى هذا 1000 هذا. انت بني واحد هو كتبتو، اسود زيرو راه هو، وهنا احمر يعني جو دوا راجوتي دو زيرو، غنزيد جوج الاصفار اللي هي 1000 اوم. سي بون. دونك بالاضافه للكونديكتور اوميك شنو غنحتاج؟ غنحتاج لهذا ان جينيراتور دو تانسيون ريغلابل. غنحتاج لواحد المولد اللي التوتر ديالو قابل للضبط، فيه واحد السهم هو تنغير انا التوتر، بامكاني نتحكم فيه. وداكشي علاش قلنا دو تانسيون ريغلابل، ذو توتر قابل للضبط. سي بون. وهنا عندي ان امبيرمتر، واحد الامبيرمتر. اشنو غيدير هذا الامبيرمتر؟ غيقيس لينا لانتونسيتي دو كورون
كي سيركول دون لو كونديكتور اوميك، غيقيس لنا شده التيار اللي غتمر في هذا الموصل الامي، يعني اللي كتمر في الدار. سي بون. ومن بعد عندي ان فولتمتر. هذا الفولتمتر احنا ركبناه يعني اونتر لي بورن ديال لو كونديكتور اوميك، بين مربطي الموصل الامي. اذا غيقيس لنا لا طونسيون اونتر لي بورن دو كونديكتور اوميك، غيقيس لنا التوتر بين مربطي الموصل الامي. سي اون فو شيماتيزي سيت اكسبيريونس، الا بغيت ندير التبيانه ديال التجربه هي هذه. تجربه بسيطه. دونك كونديكتور اوميك ها هو، لامبيرمتر ركبناه على التوالي ها هو، فولتمتر اونتر لي بورن دو كونديكتور ركبناه على التوازي اون باراليل ها هو. واحد الحاجه غتلاحظوها هنا اللي هي زدت واحد السهم فوق هذا اللي يعني لو جينيراتور. علاش استاذ درتي هذا السهم؟ هذا السهم هو اللي تيعني هذه الكلمه بانه سي ان جينيراتور اتونسيون ريغلابل، ممكن نغير التوتر. هذا السهم هو هذا السهم اللي عندك هنا، شتيه؟ يعني الا كان هي العمود عادي ما تيتبدلش التوتر ما تنديرش هذا السهم، ولكن في هذه الحاله سي ان جينيراتور اتونسيون ريغلابل، داكشي علاش تنديرو فوقو هذا السهم. سي بيان. هنا شرحت لك التجربه. حنا شنو غنديرو في هذه التجربه؟ اون فا ابليكي دي طونسيون دو ديفيرونت فالور، يعني كل مره غنغير التوتر هنا، وغنشوف شحال شده التيار، شحال اللي يعطيني الامبيرمتر، وشحال التوتر، شحال غيعطيني الفولتمتر، وحنا غادي تنبدلو. يعني غنبداو من قيمه صغيره اي اون فا اوغمونتي بروغريسيفمون لا طونسيون، وغادي نبداو نرفعو بشويه بشويه في التوتر. اذا غادي نمشيو دابا باش نسجلو لي ريزولطا دو سيت اكسبيريونس، نشوفوا النتائج ديال هاد التجربه. اذا كيف ما قلت لكم في هذا السطر اللي الفوق هذا غنسجلو شنو كيعطيني الفولتمتر، يعني لا طونسيون. غنسجلو لا طونسيون اون فولت. اشنو غيعطيني هذا الفولتمتر؟ هما القيم اللي كنكتب هنا. وفي هاد يعني الخانه الثانيه غنكتب لي فالور ديال لانتونسيتي، يعني اللي غيعطيهم ليا الامبير متر. اذا اول قيمه خديناها عندي هنا في التوتر، لقينا في التوتر 1 فولت، ولكن بالنسبه للانتونسيتي لقينا 0.01 امبير. سي بون. هاد القيمه الثانيه 2 فولت عطاتني 0.02 امبير. القيمه الثالثه 3 فولت عطاتني 0.03 امبير. 4 فولت عطاتني 0.04 امبير، و 5 فولت عطاتني 0.005 امبير. اول حاجه بعدا بغيتي تلاحظها كانت بانه كل ما ارتفع التوتر حتى يعني لانتونسيتي، حتى شده التيار كتزيد. وهنا كنقولوا ils sont proportionnels، بان اي مع اي يا ودي راهم متناسبين، حتى هما مرتبطين بزوج. دونك باش نجبدوا هاد لا بروبورسيوناليتي، هاد التناسب اللي كاين ما بين اي وما بين اي، غنحسبوا لو رابور اي سور اي، نحسبوا الخارج اي على اي بالنسبه لكل قياس لكل تجربه. يعني بالنسبه لهاد التجربه الاولى غنقسم 1 على 0.01، التجربه الثانيه نفس الشيء، التجربه الثالثه نفس الشيء، حتى نلقى يعني بالنسبه لكل قياس غنحسب اي سور اي، نشوف شحال تعطيني. الا استعملتو الكالكولاتريس غتحصلوا على هاد الشيء، غتلقاو 1000. واخا هاد 1000 هادي فين شفناها؟ او لا، اول حاجه بعدا غنلاحظوا بانه حصلت على نفس القيمه، قيمه ثابته. Donc on observe que le rapport I sur I est constant. I sur I est égal 1000. لقينا بان هذا الخارج يا ودي تيبقى ثابت. وهاد 1000 شنا هي؟ فين شفناها؟ راه ما هي الا قيمه المقاومه ديال الموصل الامي اللي حددنا من قبل، راه هي لا ريزيستونس ديال هذا. اذا الا كانت دابا هاد 1000 هي ار، انا غنعوضها. دونك la relation devient، العلاقة غتولي I sur I est égal R. ومن خلال هاد العلاقة on peut tirer I، ممكن نستخرج I شنو تيساوي اللي هو التوتر، غيعطيني I est égal R فوا I. ها العلاقة
علاش تنبحث التناسب. دونك اي est égal r multiplié par a. هاد العلاقة هادي اللي حصلنا عليها تنقولوا il traduit la loi d'Ohm. راه كتعبر علينا على ما يسمى بقانون أوم. هي هاد العلاقة هادي. العملية بسيطة. إذا ملي تيطلبوا مني أكتب العلاقة التي تعبر عن قانون أوم، écrire la relation qui traduit la loi d'Ohm، خصك تكتب هاد العلاقة هادي. بطبيعة الحال هاد العلاقة توصلنا لها بهذا الحساب، ممكن توصلوا لها بطريقة أخرى. أنا غنشرحها لكم هاد المرة عن طريق المبيان، نفس التجربة غير عوض ما ندير هاد الحساب غنتوصلوا لهاد العلاقة هادي ولكن غرافيكمون، يعني من خلال الرسم ديال المبيان. Donc on va faire la représentation graphique de quoi? ديال la variation de la tension U en fonction de l'intensité I. غنمثلو منحنى تغيرات U بدلالة I. إلا كنتي متبع معايا شوية الدروس، راه هذه للمرة الثالثة وأنا ترسم معاكم مبيان، يعني ما خصش يبقى عندك كاع مشكل يعني في هذا المبيان، لا في القراءة ديالو ولا في الرسم. شفنا المبيان في لا فيتيس، في السرعة، شفناه في لو بوا إلا ماس، في الوزن والكتلة، وها حنا كنشوفوه للمرة الثالثة وكنرسمو معاكم بنفس الطريقة وتنعاود الشرح. دونك قلت لكم ملي كيكون عندي بعدا هاد الجملة فارياسيون دو اون فونكسيون دو، راه اشنو غنوضع دابا في الافاصيل في لاكس ديزابسيس؟ غادي نديرو هاد اي، يعني ديما هذاك اللي كيكون الاخر اللي تيجي من مور اون فونكسيون دو هو اللي تنوضع يعني في لاكس ديزابسيس، والاخر تنوضعو في لاكس ديزوردوني. يعني في الحاله ديالنا اي غتكون هنا و اي غتكون هنا هكا. سي بون. دابا من بعد ما يعني وضعت المقدارين ديالي، دابا بقى خاصني اون ايشيل، غيخصني سلم. علاش؟ لانني بغيت نمثل انا شده التيار، بغيت نمثلها على شكل طول في الورقه، غيخصني اون ايشيل. غنختاروا حنا ليشيل سويفونت. باغ اكزومبل بانه 1 سنتيمتر ريبريزونت 0.001 امبير. كل سنتيمتر في الورقه تيمثل لينا 0.01 امبير، وغادي نجيو نديرو التدريج ديال المحور ديالنا. دونك هكا وغنحصل على هادشي، يعني غنمشي 0.01 0.02 0.03 0.04 0.05 وغنحبس هي أكبر قيمة هنا 0.05. نفس الشيء حتى في لاكس ديزوردوني on a besoin d'une échelle. غنحتاجو سلم. Donc par exemple on va choisir 1 centimètre représente en réalité 1 volt، بأن كل سنتيمتر في الورقة يعني عموديا كتمثل لينا 1 فولت. وغنختار هكا، من بعد غنوضع القيم، وهنا وقفنا في 5 فولت لان هي اكبر قيمه. ومن بعد غنمشي نمثلوا النقط. النقطه الاولى عندها في الاحداثيات 0.01 هي هذه. النقطه الثانيه عندها 0.02 غنحصل عليها هي هذه. النقطه الثالثه 0.03 هي هذه. النقطه الرابعه هي هذه، والنقطه الخامسه هي هذه. سي بون. دابا هاني مثلت لي بوين ديالي. دونك اول حاجه هنا on peut observer que les points obtenus ils sont alignés. apparemment ils sont alignés. يا ودي راه يبدو انها نقاط مستقيميه. ممكن انني نتاكد. je vais دونك غنربطو بيناتهم، حصلنا فعلا على مستقيم. شنو غندير دابا؟ on va faire l'extrapolation de cette droite. نمددو هذا المستقيم هذا. هنا تلاحظوا بانه cette droite elle passe par l'origine, c'est-à-dire elle passe par le point de coordonnées 0 0. تيدوز من هذه النقطة اللي الإحداثية ديالها 0 0. وراه شفنا في الرياضيات une droite qui passe par l'origine on l'appelle une fonction linéaire. مستقيم اللي تيمر من أصل المعلم تيتسمى دالة خطية. l'équation mathématique ديال هاد لا fonction linéaire en général بصفة عامة، المعادله الرياضيه ديال داله خطيه هي f de x est égal à x. f de x هو اللي تيكون f de x هو هذا اللي تيكون في الاراتيب، x هو هذا اللي تيكون في الافاصيل، و a راه سميناه لو كويفيسيون ديريكتور، المعامل الموجه. اذا في الحاله ديالنا حنا شنو هي f de x؟ هي e
وشنا هي اكس؟ هي اي. اذا غنكتب هكا اي ايتيغال ا فوا اي. اشنو بقى لينا؟ شفتوا في الرياضيات بان الا بغيت نحسب ا اللي هو لو كوفيسيون ديريكتور، الا بغيت نحسب هذا المعامل الموجه تنختار اي نقطه من هنا، اي نقطه مثلا نختاروا هذه وتندير اي على اي، يعني اف دو اكس على اكس. هادشي اللي شفتو في الرياضيات. اذا نفس الشيء الا خديتي اي نقطه من هنا وحسبتي اي على اي غتلقى ميل. اشنا هي هذيك الف دابا اللي خرجت لينا؟ دونك غادي نحصلوا بانه ا ايتيغال ميل. يا ودي راه هاد ميل هادي راه نفسها هي المقاومه. اذا ا راه كتساوي ار، وغنرجع دابا للعلاقه ديالي وهذا ا نعوضها بار، وهاني حصلت على العلاقه اللي قلت لكم. اذا بسيطه ممكن توصل لها مزيانيه. الخلاصه دابا بان هاد المنحنى هذا تيتسمى مميزة الموصل الأمي، لا كاركتيرستيك دان كونديكتور أوميك. اشنا هي مميزة الموصل الأمي؟ هو هاد لا كورب، هو المنحنى ديال تغيرات اي بدلالة اي، تنسميوه مميزة الموصل الأمي. علاش أستاذ سميناه مميزة؟ كل كونديكتور، كل موصل أمي والشكل ديال المبيان ديالو والمنحنى ديالو كلهم تيكونوا دايزين من خط، يعني عباره عن داله خطيه كتمر من اصل المعلم، ولكن كل واحد المستقيم كيف داير. مثلا الا خديتي موصل امي اخر تلقى المستقيم غادي هكا، مثلا خديتي موصل امي اخر ربما تلقى المستقيم ديالو غادي هكا، واحد اخر تلقاه مايل بزاف هكا، الاخر غتلقاه هكا. يعني كل كونديكتور اوميك عنده واحد المبيان بحال هكا اللي كيتسمى لا كاركتيرستيك ديال لو كونديكتور اوميك، مميزه الموصل الامي. وفي الترون كومان في الثالثه في الجذع المشترك غتقرا مميزات ديال ثنائيات قطب اخرى، مثلا مميزات المصباح، ربما تقرا مميزه ديال المكتيف، غتشوفوا مميزات ديال اجهزه اخرى. اللي خصك تعرف دابا غير هادشي. دابا الخلاصه، ريكابيتولو الخلاصه من الدرس كلها. اول حاجه شفنا العلاقه اللي كتعبر على قانون اوم، شفنا العلاقه اللي كتعبر على قانون اوم اللي هي هذه. ولكن كيف ما تنقول لكم دائما، ملي كتكون عندي واحد العلاقه فيها ثلاثه ديال لي غراندور، ثلاثه ديال المقادير، يعني راه في التمارين تيعطيوني مقدارين وتيطلبوا مني نحسب الثالث. مثلا هنا ممكن نحسب جو بو كالكولي لا طونسيون. اشنو خصني نعرف غير ار ونعرف اي وممكن نحسب لا طونسيون، ولكن راه ممكن يطلبوا مني كالكولي لا ريزيستانس، يعطيوك التوتر ونعطيوك اي ويطلبوا مني نحسب لا ريزيستانس. ممكن يطلبوا مني نحسب لانتونسيتي. اذا كيف ما تنشرح لكم ديما شنو خصك دير نتا دون لو برويون في الوسخ، كنرسموا المثلث ديالنا لو تريونغل دو بروبورسيوناليتي، هادشي غير في لو برويون، غير في الوسخ تنقسموه هكا، يعني شكل عمليه القسمه. من بعد هكا عمليه الضرب، وشنو غندير؟ غناخذ لا غولاسيون، غناخذوا هذه العلاقه وغنوضعوها وسط هذا المثلث. اذا هذا الضرب هو هذا، ار غتكون هنا، اي غتكون هنا، و اي غتكون الفوق هكا. وكيف ما تنقول لكم الا عرفتي دير هذا الشيء، لا غراندور اللي بغيتو تنخبي عليه جو لو كاش، تتخبي عليه وكتخرج لك يعني المعادله. مثلا انت ار فوا اي، هذه اصلا ما محتاجينش ديروا هذه لان عندكم في الاول راه هي العلاقه اصلا اللي حافظين. دابا نفترضوا بانني بغيت ار، خبي عليها، اشنو خرج ليا؟ ار تساوي اي سور اي. دابا نفترضوا بان بغينا اي لانتونسيتي، غنخبيو عليها، كتخرج ليا العمليه اي سور ار. العمليه بسيطه. اخر حاجه غنلخصوا بها، اشنا هي لا كاركتيرستيك دان كونديكتور اوميك. يا ودي ملي تسمع هاد الجمله هادي راه كنعنيو بها لا كورب، المنحنى اللي هو اي ايتيغال اف دو اي. هذه راكم شفتوها في الرياضيات، هذا الكلام هذا، هذه العباره هذه هي هذه لا فارياسيون يمثل représentant la variation de la tension I au borne de dipôle بين مربطي ثنائي القطب اللي هو الموصل الأمي هنا en fonction بدلالة l'intensité I شدة التيار I
كي لو ترافيرس المار فيه، التوتر بين مربطي الموصل الأمي بدلالة شدة التيار المار فيه. هذه وحدة. وثاني حاجة لا لوا دوم، تعرفنا على قانون أوم، قلنا العلاقة اللي كتعبر على قانون أوم هي هذه، ولكن خصك تعرف إلا طلبوا منك تشرحها مثلا، أو إلا بغيت نقراها فيزيائيا أشنا هي. Lorsqu'un courant d'intensité I traverse un conducteur ohmique de résistance R, la tension I à ses bornes est. قال لنا عندما يمر تيار شدته I في موصل أمي مقاومته R، راه التوتر بين مربطي الموصل الأمي تيكون هو هاد، تنحسبوه بهاد العلاقة هادي. يعني عندي تناسب. هاد الشيء راه بسيط بسيط، ومن بعد غتفهمو أكثر في التطبيقات، يعني في التمارين.